مرحبا أعزائي المشاهدين، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ إن شاء الله الكل بخير وصحة وعافية. وصفتنا لهذا اليوم هي بولد نت، لحم بقر مطبوخ بطريقة كلش طيبة ونار ناصية وفترة طويلة، وطعام يطيب ويجنن. أكلة كلش بديعة. إذا حبيتوا الفكرة والفيديو تسوون اشتراك إذا كنتم مشتركين بالقناة، تفعلون الجرس وتسوون شير ولايك للفيديو تشجيعا لنا. رجعنا لكم مرة ثانية أعزائي المشاهدين. أحب أذكركم إذا كنتم ما مشتركين بالقناة تشتركون بالقناة، تفعلون الجرس وتسوون لايك وشير للفيديو تشجيعا لنا. تابعوني التفاصيل وطريقة العمل لهذه الوصفة. ملح هملايا أو ملح عادي، بهار أبيض أو فلفل أبيض، ونحتاج أي نوع صوص عندكم، صوص اللي باربيكيو صوص، ونحتاج 4 بصلايتين أو بصلاية كبيرة، وثوم 1 كبير، راس ثوم. هاي المقادير اللي نحتاجها، وراح نبلش وياكم شلون راح نسوي. نخلي أول شي نشعل الفرن على درجة حرارة 120 درجة مئوية، ونتركه إلى أن يحمى بهار اللحم مثل ما قلنا لكم، هيك بهذا الشكل. بهارات تبعها كل زينة. تقدرون تستخدمون 7 بهارات أيضا، أي نوع البهار انتو تحبوه، بس أفضل فلفل أبيض وبهارات الشوي أبيض أو البهار الأبيض. وبعدين نخلي الباربيكيو صوص مالتنا، نغطيه كله بالباربيكيو. طبعا نحتاج أيضا ورقتين 3 غار. نخلي عمود الزفارة نخليه بالفرن أقل شي 6 ساعات على درجة حرارة ناصية. نتركه ناصية 110 120 حسب الفرن مالتنا من فوق وجوا، ونتركه إلى أن يستوي. هسه نجيب وعاء نخليه طبعا نلوفه كل زين. نحاول نوزع البصل والثوم وننزل الصوص أيضا فوقها، ينطينا طعم كلش طيب. هسه راح ندخله بالفرن ونتركه أقل شي. لا تنسونا بالدعم القناة والاشتراك بالقناة، تفعلون الجرس، تسوون الكومنت على مود ننزل لكم كل جديد تشوفون بقناتي. أي استفسار عندكم أتمنى أن تكتبوا. هسه رجعنا لكم أعزائي المشاهدين بعد مرور 8 ساعات تقريبا بالفرن على درجة حرارة متوسطة 140 درجة مئوية. وطبعا أول ساعتين خلينا الورق الألمنيوم، وبعدين وراها شلنا الورق وخليناها على 140 تقريبا 6 ساعات وراها. وراح نشوف لكم هسه شلون تكون مهرية مستوية. تلاحظون هسه، شوفوا شلون اللحم دي ينهري. بس تلاحظون أعزائي المشاهدين، يعني صاير بختة مريدة. شوفوا
تلاحظون صاير قبل مرة استوى انهرى. طبعا إذا واحد يداوم الصبح بالشغل يقدر يخليه بالفرن درجة حرارته 130 درجة مئوية ويعوفه إلى أن يرجع من الدوام. يقدر راسه شوفوا شلون مهري اللحم قبل مرة صاير أخته خيوط كأنه خيوط. الصندوقة نشوف شلون طعام ونقول لكم. يلا بيرفكت. هسه راح نرجع الصوص اللي طلع من عنده، خليه بالجدرية، خليه يفور شوية لاخ على مود يثخن، وبعدين نصب من عنده فوق اللحم ونشوف لكم طريقة شلون تقدم الساندويشة أو ينأكل اللحم. ينأكل مع الرز، تقدرون تخلوه مع خبز العيش العادي، تقدرون تاكلوه ويا تورتيلا بريد. اكو طرق هواية شلون واحد يعجبه يتقدم بهذا الشكل. هسه راح نصفي. تلاحظون الخضرة طبعا نسيت اقول لكم، خليت البصل والثوم، عضود مال المعدنوس او البقدونس. اذا عندكم سلري تقدرون تخلون اي نوع من الخضرة. بس مجرد يستوي نطلع اللحم ونصفيها بهذا الشكل ونخليه يغلي الصوص، يصير صوص طيب كثير طيب يصير وياه. هذا راح نتخلص من الخضروات ونرجع لكم. هسه بعد ما فورنا الصوص مالتنا هذا، ما نريد نسوي ثخين، نشرب اللحم على مود يصير عندنا طري شوية، وهي ايضا حسب الرغبة. اول شي راح نسوي الساندويشة مالتنا، نخلي الخس، نخلي الورق السبانخ وورق الشمندر وهاي الأوراق الطيبة، نخلي بصل، وهاي حسب الرغبة الخضروات اللي تريدون انتم تسووها تحطوها. هاي البابريكا، الفلفل الأخضر والأحمر، ونخلي المخلل بهذا الشكل. وهسه راح ناخذ من اللحم، تلاحظون صاير من هري خليه. أتمنى تجربون هاي الطريقة، كلش طيبة، تاخذ وقت بس يطلع عندكم النتيجة تطلع كلش حلوة وممتازة. صحنا بهذا الشكل. هذا صحنا صار جاهز، تتقدم بهذا الشكل أو تتقدم مع الرز والخضرة بجنب والصوص مالتها. صحتين وعافية. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك سبسكرايب وتفعلون الجرس على الكل على مود يوصلكم كل جديد من عندنا. إن شاء الله ينال إعجابكم وتجربوها هاي الأكلة كلش طيبة. تحياتي مطبخ الشيف إدمون.